لو انت داخله على جواز والعرسان واقفين عليك بالطوابير والجو اللي احنا عارفينه ده، يبقى الفيديو ده علشانك، وده المرجع الوحيد ليكي علشان تعرفي كل انواع الرجاله اللي في السوق وتعرفي مميزاتهم وعيوبهم، وربنا يقدرنا على فعل الخير. في زوج احنا بنسميه الزوج العملي، لكن بصراحه عشان انتم مفتريين شويه بتسموه الزوج البخيل، لكن في الحقيقه انا عايز اقول لكم على حاجه، هو مش بخيل خالص. زي مثلا الفنان اشرف عبد الباقي في مسلسل حكايات زوج معاصر. الفاتوره لو سمحت، ده تمن العصير مش كده؟ تمام. وايه ده؟ دي الخدمه. وعلى فكره ده بيبان معاكي من الخطوبه، يعني لو انتوا مثلا رحتوا كافيه وعزمك على حاجه، هو على فكره مش هيدفع غير ثمن المشاريب اللي شربتوها بس، مش هيدفع تبس للجرسون، وطبعا ده هيكون محرج ليكي جدا، لكن هو من وجهه نظره شايف انه ليه يدفع اصلا تبس؟ ما هو الراجل بياخد مرتبه. طب هل يا ترى الزوج ده حلو ولا وحش؟ من رايي انا بصراحه ده احسن واحد تتجوزيه في الظروف الاقتصاديه اللي بيمر بيها العالم كله، وده بقى هتعرفي تأمني مستقبلك وتحوشي معاه. والنوع التاني معانا بقى هو الزوج الشكاك، وده طبعا تفصليه تماما عن الزوج الغيور، لان احنا ساعات بندخل الغيره والشك وبنغش الزبون زي اللبن والميه كده، زي مثلا الفنان احمد حلمي في فيلم على جثتي. يا راجل ده ما كانش بيشك في مراته بس، ده كان بيشك في ابنه ومدير المعرض بتاعه والموظفين اللي شغالين عنده، ده حتى كان بيشك في عسكري المرور. انت ما قلتليش ليه بقى انك عديتي على المدرسه؟ هو انا ما قلتلكش؟ ليه ما قلتليش؟ قلتلي ولا ما قلتليش؟ باذني ولا مش باذني؟ مش محتاج اقول لك بقى النوع ده هيعمل فيكي ايه، يعني كنت ويتنج مع مين اصحابك، خارجه مع مين، افتحي لي فيديو كول. النوع ده اول ما تشوفيه تهربي وتنفدي بجلدك على طول. منك لله رؤوف، منك لله رؤوف، منك لله رؤوف. الله منك لله ماشي رؤوف. ومعانا بقى النوع الثالث اللي هو فارس الفارس، الراجل ده اللي بيتمنى لك الرضا ترضي، زي مثلا الفنان محمود الليثي في مسلسل لا تطفئ الشمس، كان بيعشق ريهام عبد الغفور. يا انا يا هي في مادتك، واختار دلوقتي. لا اختارك انت يا فيفي. الراجل النبيل الشهم ده يعمل اي حاجه عشان تسعدك، يعني ممكن يستحملك مره واثنين وثلاثه، يستحمل سخافاتك عصبيتك، لكن للاسف النوع ده مش موجود كتير في السوق، لان دايما بيقع في بنات معقده وسايكو. انا مش هقدر اتجوزك يا سعد. ليه؟ لاني مش عايزه اتجوزك، مش قادره، مش طايقه. ممكن في الاخر يقلب احمد فهمي في مسلسل سفاح الجيزه. النوع الاخير معانا بقى هو شخصيه ابراهيم في فيلم احلى الاوقات، اللي لعب دوره الفنان الكبير خالد صالح الله يرحمه. النوع ده من كتر ما هو منتشر معانا في الحياه خليناه الصنف الرئيسي في منيو الازواج، وسميناه الزوج المصري الاصيل. ليه بقى؟ لان الزوج المصري بعد 10 سنين بيتحول لابراهيم احلى الاوقات. انا جعان دلوقتي يا يسرية. اطلع ارمي لك نفسي من السطوح يا ابراهيم. وتفتكري كده هشبع يا يسرية؟ مين بقى ابراهيم؟ ده حد عايز يرجع من شغله وياكل لقمه وينام بس، ما عندهوش اي مساحه للسسبنس في حياته. اوعي تفتكري بقى ان هيقعد يغازلك ويقول فيكي كلام شعر ويعكسك وحضن المطبخ اللي انت بتحلموا بيه ده، انسي الكلام ده يا ماما. واوعي تفتكري كمان ان في يوم من الايام هيجيب لك ورد، المره الوحيده اللي ممكن يجيب لك ورد فيها ويحطه لك على قبرك. طيب قولي عايزه ايه؟ عايزه ورد يا ابراهيم. نعم؟ ما تقولش بوكيه الورد ب 20 جنيه والنص كيلو كباب احسن منه، وانك شايف الكباب رومانسي اكتر من الورد. بس يا ست الكل، ودي بقى كل انواع الازواج اللي موجوده في الدراما وفي الحياه عموما، ومش هتلاقي اي نوع بره اللي احنا قلناه. بابا ماما كلمتك 5 مرات وعاوزاك. ما تستنى يا ابني، انا لسه ما خلصت الشغل. الو. ايوه. كل ده تأخير يا عماد؟ انجز، انا عايزاك. يا ستي ما انا عندي شغل، ما تستهدي بالله شويه. ما تعصبنيش يا عماد، ما تعصبنيش. حاضر ربع ساعه واكون عندك. حاضر حبيبتي. عماد ما تعصبنيش. وفي طبعا يا جماعه نوع تاني احنا نسينا نتكلم عليه، هي شخصيه الريس حنفي في فيلم ابن حميدو، طبعا انتوا عارفينه كويس. انجز يا بابا يلا. حاضر يا حبيبي انا جاي اهو. انت عارفه ان كلمتي مش ممكن تنزل الارض ابدا. حنفي. خلاص هتنزل المره دي.